اللي خرج البارح كيفرح بالإسقاط ديال العدالة والتنمية في الانتخابات ديال 8 شتنبر، نقول له أنت يلا جيتي شنو دخلك في 8 شتنبر؟ شنو دخلك في الانتخابات ديال المغاربة؟ طيب، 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 دابا جيتي ياك راك جالس معنا ياك؟ واخا، أجي اشرح لنا عفاك علاش الصهاينة اليهود ديال إسرائيل، نكونوا واضحين، علاش هاد الصهاينة كيزعجوا المصلين وكيدخلوا عليهم في المسجد الأقصى وتيضربوهم وتيعتقلوهم، ما كيراعيو لا راجل كبير، لا امرأة، لا دري صغير، لا إنسان ما داخل حتى في شي حاجة، كيضربوا بطريقة عشوائية ويشوهوا الصورة ديالهم، علاش هاد الشي؟ علاش ما راعيتيوش ملي جيتيو كتقولوا لسيدنا نعام اسيدي، علاش ما راعيتيوش أن سيدنا رئيس.